trop plus attendre, on commence tout de suite. السؤال الأول اللي تسقسيوني بزاف دكتور وشنو هما أنواع التلقيح اللي كاينين في الجزائر واللي كاينين دون لو موند. يومنا هذا كاين 6 لي فاكسان اللي سون اوتيليزي دون لو موند. في الدول المتقدمه كيما اوروبا وكيما الولايات اكسيتيرا كاين دي فاكسان اللي ما عندناش حنا في الجزائر اللي يستعملوا الحمض النووي ولا سكون ابل لا ار ان ميساجي. هاد لي فاكسان هما عباره عن فاكسان جدد عمرنا ما سيناهم ولا اون اوتيليزي هاد التقنيه باش نخدموها في الماضي. وكاينين زوج اللي نسمعوا بهم بزاف، كاين فايزر وكاين موديرنا. كاين اوسي لو ترويزيام تيب دو فاكسان اللي نلقاوه في الجزائر اللي هو استرازينيكا بريطاني اللي يستعمل لو فيكتور ولا الناقل للفيروس وماشي الحمض النووي. كاين لو كاتريام تيب دو فاكسان اللي هو جونسون تانيت ماشي متواجد في الجزائر اللي عنده تانيت نفس الخواص كيما لاسترازينيكا. ولي فاكسان اللي متواجدين في الجزائر هو الصيني اللي نسميوه سينوفاك وكاين لو سبوتنيك الروسي. دونك سينوفاك لازم تعرفوا باللي التقنيه ديالو هي تقنيه اللي كانت معتاده وخدمنا بها ديجا في الماضي، يعني ناخذوا الفيروس نقتلوه ونعاودوا نحقنوه في الجسم تاع الانسان باش يدير لنا اجسام مضاده. سو ني با اون تكنيك نوفيل. لا فاكسيناسيون اللي جاتنا كي كنا صغار ودرناها اون ايتون انفون اوتيليزي لي ميم برانسيب. بور سكي دو سبوتنيك، لو سبوتنيك لازم تعرفوا باللي سي لو سول فاكسان اليومنا هذا اللي ما اعترفتش به المنظمه العالميه للصحه ولا لو ام اس باسكو شافت باللي كاين كلكو تروك كي صنعوه ما يحترموش بعض الخصائص. دونك اون الجيري عندنا لو سينوفاك، عندنا لو سبوتنيك كي ني بلو تري ديسپونيبل، وعندنا البريطاني اللي هو استرازينيكا. السؤال الثاني هو دكتور وقتاش لازم نديروا الفاكسان؟ الإجابة تاع هذا السؤال راح تكون بسيطة. الإنسان اللي عمره ما جاه كوفيد يقدر يدير الفاكسان من اليوم ولا من غدوة. الإنسان اللي جاه الكوفيد وظهروا عليه الأعراض لازم يحسب مدة شهرين من أول يوم تاع ظهورها. يعني على سبيل المثال خلوني نعطي لكم ان اكزومبل، لو كان بعيد الشر أنا نمرض ويجوني الأعراض في لو 1 جويي جو ني با لو دروا ندير اللقاح حتى يجوزوا عليا شهرين، يعني حتى ل 1 سبتمبر. السؤال الثالث يقول دكتور وقتاش نديرو اون دوز، وقتاش نديرو دو دوز، شحال لازم يكون الفرق ما بين اول لقاح وثاني لقاح؟ اسكو تقدر تعطينا بلوس دانفورماسيون؟ يكون على حسب نوع اللقاح وعلى حسب اسكو الانسان مرض ولا ديجا بالكوفيد 19. نبداو باللقاح الصيني. لازم تعرفوا باللي اللقاح الصيني ولا لو سينوفاك لو الانسان ما مرضش بالكوفيد لازم يعمل لقاحين ولا دو دوز. المده اللي لازم تكون ما بين اللقاح الاول ولا الجرعه الاولى واللقاح الثاني ولا الجرعه الثانيه تكون ما بين اسبوعين الى 4 اسابيع. لو الانسان تلقى لاسترازينيكا اللي هو اللقاح البريطاني وعمره ولا مرض بالكوفيد، المده اللي راح تكون ما بين اللقاحين راح تكون اطول نوعا ما، تقدر توصل حتى 12 اسابيع. في الحاله او وين الانسان يسقسيوه يقول لهم انا ديجا مرضت في الكوفيد في السابق، يقولوا باللي لقاح واحد راح يكفي، سما اوني با اوبليجي نزيدوا الجرعه الثانيه. السؤال اللي راح يكون بعده راح يقول دكتور اسكو كاع الناس لازم تتفاكسينا ولا كاين فئات عمريه اللي نبداو منهم لو فاكسان؟ واش تنصح لشاك كاتيجوري ولا شاك فئه عمريه وشنو هو الفاكسان اللي لازم نستعملوه؟ On reste en Algérie avec les 2 vaccins qui sont disponibles. يعني عندنا الصيني من جهه اللي هو سينوفاك وعندنا البريطاني من جهه اللي هو استرازينيكا. الروسي ما راناش نلقاوه دونك ما نقدرش نحكي لكم عليه، وما كانش يعني معطيات كبيره في عبر الانترنت اللي تسمح لنا ننصحوا به ونشوفوا احصائيات اكسيتيرا. دونك الصيني المنظمه العالميه للصحه تنصح به ابتداء من عمر 18 سنه حتى ل 90 سنه. فيما يخص البريطاني اللي هو استرازينيكا، المشكل اللي فيه هو انه نهار بداو يعملوا به التلقيح لاحظوا انه عند الناس اللي تكون صغيره في العمر كاين اعراض جانبيه نادره نوعا ما لكن خطيره جدا. البريطاني اللي هو استرازينيكا تسبب في ارتفاع نسبه تخثر الدم ودار يعني دي زيبيزود تاع دي ترومبوز يعني جلطات دماغيه اكسيتيرا. دونك نحاوه من السوق فتره معينه باش عاودوا درسوه، وكي عاودوا رجعوه قال لك باللي من المستحسن انه ياخذوه الناس ابتداء من عمر 55 سنه الى ما فوق. ما دكتور نفهموا من كلامك باللي الناس اللي عندها اقل من 18 سنه يعني الاطفال والمراهقين ما يقدروش يديروه. و اون سكي كونسيرن المراه الحامل والمراه اللي ترضع، اسكو عندنا معطيات اللي تخلينا نقولوا اسكو لازم نديروه ولا لا؟ مع الصيني ومع البريطاني التلقيح غير مسموح للاطفال والمراهقين الى يومنا هذا. فيما يخص النساء الحوامل ولا لي فام اونسانت في الدول المتقدمه اللي عندهم فايزر وعندهم موديرنا يسمحوا لهم انهم يتلقحوا، خصوصا اذا عندهم كما فهمتكم لا ديرنيير فوا
امراض اللي ترافق الحمل من داء سكري ارتفاع الضغط، لانه المضاعفات راح تكون كبيره على الام وعلى الجنين. ينصحوهم بلي فاكسان يستعملوا الحمض النووي من نوع ARN كما فايزر وموديرنا ابتداء من الطور الثاني تاع الحمل، يعني ابتداء من الشهر الرابع المراه تقدر تعمل لقاح بدون مشاكل وبدون مضاعفات. احنا في الجزائر فيما يخص الصيني والبريطاني يومنا هذا ما كانش معطيات كافيه اللي تقول باللي نقدروا نعملوا التلقيح عند المراه الحامل بدون خوف ولا بدون انه يصراو بعض المشاكل. دونك الوزاره تاعنا تاع الصحه عملت بيان وقالت باللي نتحفظوا على تلقيح المرأة الحامل. الدول المتقدمة أيضا اللي عندهم فايزر وموديرنا عمر بداية التلقيح يبدأ ابتداء من 12 سنة، لأنه المعطيات والدراسات بينت باللي الأطفال اللي هما الناقلين للعدوى بشكل كبير يقدروا يتلقاوه ابتداء من عمر 12 سنة. فيما يخص المرأة اللي ترضع، التلقيح المتواجد في الجزائر اللي هو الصيني ولا البريطاني بين زوج تقدر المرأة تقوم بهم وما كان خطر عليها وعلى الجنين ديالها، لأنه دراسات بينت باللي كمية الفاكسان اللي تجوز في الحليب كمية يعني غير معتبرة، وأهمية الرضاعة تتغلب على كل مخاطر اللي يقدر يديرهم اللقاح. لهذا ننصحوا لي فام اليتونت أنهم يقوموا بالفاكسان. دكتور، شكون هما الناس اللي تنصحهم أنهم يقوموا بالتلقيح بالدرجة الأولى؟ وشنو هما موانع التلقيح، يعني لي كونتر انديكاسيون على فاكسيناسيون؟ الحاجه اللي لازم تعرفوها انه كاع الناس يمكنها انها تتلقح. يعني اذا انت عندك عمر تاع 18 سنه ولا انت عندك 18 سنه الى ما فوق، اذا ما عندكش امراض مزمنه تقدر تروح تقوم بالتلقيح. لكن نفضلوا انه الناس اللي عندها واللي راح نحكي عليها دركا امراض مزمنه هي تكون في الواجهه، لانه هاد الناس تعتبر من الفئه اللي لو كان يجيها بعيد الشر كورونا تقدر تسبب لها في مضاعفات وتقدر تدخل للمستشفى وتحتاج اكسجين وتحتاج انعاش وتحتاج رعايه مركزه. وبحكم انه على بالكم باللي في الجزائر حاليا كاين نفاذ تام للاكسجين والمستشفيات راهي معمره، دونك ننصحوا كل انسان والانسانه اللي عنده العمر ديالهم من 50 سنه الى ما فوق اللي يكونوا حاملين الامراض المزمنه بالدرجه الاولى، الداء السكري، ارتفاع الضغط الدموي، قصور كلوي، ربو، ولا امراض مزمنه اخرى من خمول الغده الكظريه اكسيتيرا، انهم يقوموا بالتلقيح. فيما يخص الموانع ولا لي كونتر انديكاسيون لازم تعرفوا بلي كاين ثلاث فئات تاع الناس اللي ما لازمش تقوم بالفاكسان. الفئه الاولى هما الناس اللي عندهم بي سي ار تكون بوزيتيف ولا تيست انتيجينيك يكون بوزيتيف، يعني راهم حاملين للكوفيد في الوقت الحالي، ما يقدروش يروحوا يزيدوا يقوموا بالتلقيح، لانه لو درتوا كورونا وراكم مراد بها وتزيدوا ديروا لو فاكسان هادشي راح يسبب في التهاب ولا في توتر مناعي، يعني يوغا ان ستريس انفلاماتوار ليمونيتي تاعكم وتقدروا بعيد الشر ديروا مضاعفات. المانع الثاني هما الناس اللي يكون عندهم كونتاكت في العائله ديالهم ولا في المكان العمل ديالهم اللي عنده الكورونا وهما ما قاموش بالتيست، دونك قبل ما يديروا التلقيح يسون اوبليجي دو سو كونفيني مده اسبوع، يقوموا بالتيست نتاكدوا باللي الي نيجاتيف باش نقدروا نلقحوهم، او يكون عندهم بعض الاعراض اللي نشوفوها في الكوفيد لكن ما عملوش عليها تيست، كحمى، كدياغي، كوجع الراس، كتعب اكسيتيرا. المانع الثالث ولا كونتر انديكاسيون تروازيام هي الحساسيه الحاده ولا المفرطه لي برودوي تاع الفاكسان. تقولوا لي دكتور حنا كيفاش نعرفوا بلي عندنا حساسيه للفاكسان جامي خديناه من الوقت؟ انا نجاوبكم باللي اذا عندكم مؤهلات، يعني في الماضي ديالكم درتوا التهاب حاد جاي من الحساسيه ولا ما يعرف بسندروم دو كوينك ولا شوك انافيلاكتيك، يعني تنفختوا القصبات الهوائيه تاعكم تنفخت لدرجه انه كان يتطلب انه يحقنوا لكم كورتيزول ولا يحقنوا لكم ماده الادرينالين، ولا باغ اكزومبل باسكو عندكم حساسيه لبعض الاكل ولا حساسيه لبعض الحيوانات ولا حساسيه لبعض الحاجات اللي متواجدين في المحيط ايتو، نتوما لازم تقولوا للطبيب ديالكم باش بعد ما يقوم لكم التلقيح يحطكم على جنب سي طون جامي تحت المراقبه باش ما يصراش هاد لي في سكوندير. لكن الناس اللي عندها حساسيه خفيفه ولا لي زازماتيك ولا اللي عندها جوست نيف هايسيل يقدروا يديروا الفاكسان سون بروبليم. دكتور سما نفهموا من كلامك انه الناس اللي مصابه بداء السرطان تقدر دير الفاكسان، الناس اللي عندها امراض مناعيه ولا دي مالادي اوتو ايمون كيما لا بوليارتريت، اللوبوس، لا سكليروديرمي تقدر دير الفاكسان. نفهموا اوسي ثاني من كلامك بلي الناس اللي راهي تتعاطى كورتيزول ومضادات مناعيه اسمها كورتيكويد اي امينو سوبريسور تقدر دير الفاكسان. اسمها اون غرو كاع الناس تقدر دير الفاكسان.
لو كونسير يقدر يدير الفاكسان، اللي عنده قصور كلوي يقدر يدير الفاكسان، اللي عنده الكواتخ يقدر يدير الفاكسان، اللي عنده الديابيت يقدر يدير الفاكسان، اللي عنده لا طونسيون، اللي عنده لا تريغلي، اللي عنده الكوليسترول، كاع الناس تقدر دير الفاكسان، لكن ببعض التحفظات. سيتاتير على سبيل المثال الامراض المناعيه اللي تكون تحت كورتيزول، تكون تحت مضادات مناعيه كيما لا بوليارتريت، كيما اللوبوس، كيما لا سكليروديرمي اكسيتيرا. هنا لازم يشوفوا مع الطبيب اللي يعالجهم، ولا الامراض الالتهابيه تاع امراض الجهاز الهضمي كيما كرون، كيما ار سي اش اكسيتيرا. لازم قبل ما يديروا الفاكسان يهضروا مع الطبيب ديالهم باش يشوفوا اسكو يقدروا يغيروا بعض التعديلات في لي ميديكامون. باسكو علاش؟ باسكو لو كان نديروا الفاكسان سو كورتيكويد ولا سو ايمونو سوبريسور يقدروا ينقصوا فعاليه الفاكسان. دونك الطبيب يقدر باغ شفت هنايا باغ في فرنسا يحبس لهم الطبيب مده اسبوع باغ ايموريل وهو مضاد مناعي، اسبوع قبل وبعد اذا شاف بلي ما كانش يحدث مضاعفات للمرض اللي رانا نعالجو فيه. بصح دكتور لا كيسيون اللي جات في بالنا هي شكون لو ميور فاكسان، وكم عندنا زوج اللي هو الصيني والبريطاني، انت واش تنصحنا هما الاعراض الجانبيه؟ باسكو رانا شويه متخوفين على فاكسيناسيون. لازم تعرفوا بلي ما كانش حاجه اسمها ميور فاكسان، كانش احسن لقاح. حنا سي فري كو لو كان نشوفوا من حيث الاعداد نقدروا نرتبوهم هذا 1 2 3 4 الى اخره. في الدول المتقدمه على سبيل المثال اللقاح اللي يكون يستعمل الحمض النووي من نوع ARN M اللي هو فايزر وموديرنا هو اللقاح اللي ننصحوا به اكثر فئه عمريه، لانه شفنا باللي الفعاليه تاعو مليحه بزاف، الاعراض الجانبيه تاعو ما كانش بزاف، ويعني سي ان فاكسان كي بروميتور، يعني فاكسان اللي رانا نتمناو ورانا نستناو منه نتائج ايجابيه على المدى القريب وعلى المدى البعيد. في الجزائر الصيني والبريطاني الاعداد والارقام ديالهم متقاربه، يعني من حيث الفعاليه، من حيث الاصابات، من حيث الوفيات، من حيث الناس اللي يدخلوا المستشفيات، الارقام ماشي بعيده بزاف. لكن انا عندي بعض التحفظات فيما يخص اللقاح البريطاني، حتى ولو كما قلت مقبل انه العرض الجانبي نادر جدا، لكن ما نقدرش ننصحوا على نطاق كبير، لانه حتى ولو الاعراض الجانبيه قليله، لكن لو كان يصرى لكم كاش حاجه انا اللي نتحمل المسؤوليه. دونك انا واش نقول لكم اذا عندكم اكثر من 55 سنه يمكنكم انكم تقوموا باللقاح البريطاني اللي هو استرازينيكا. دونك الناس اللي عندها اقل من 55 سنه ما تعاملوش، حتى ولو يبقى اللقاح الوحيد اللي متواجد في الجزائر اللي يسمح لكم انكم تسافروا برا الجزائر الولايات الاوروبيه الى اخره، لانه معترف به من طرف الاتحاد الاوروبي مقارنه مع السينوفاك الصيني ليومنا هذا مازال ما اعترفوش به لاسباب سياسيه. لكن ما ديروش جوست بور فواياجي وتعشوا في ان ايفي سكوندير اللي يقدر يقتلكم بعد الشر. دونك الناس اللي عندها اكثر من 55 سنه قبل ما تقوم باللقاح تتجه للطبيب ديالها، يكون يعالجها على الضغط، على الارتفاع، على السكري اكسيتيرا، وتقول له هكذا يمنحها بعض النصائح ويعطيها بعض الحاجات اللي تقدر تعمل بهم المراجعه. بشكل عام انا ننصح اكثر انكم تقوموا بالسينوفاك الصيني، لانه حاجه الاولانيه التقنيه تاعو معتاده كما قلنا في الديبي تاع لا فيديو، يعني درنا ديجا دي فاكسان كما هو. الاعراض الجانبيه نحكي لكم عليها ماشي اعراض جانبيه اللي خطيره بزاف، والارقام تشجع بزاف، يعني الارقام راح نعطيها لكم في السؤال اللي يجي وتشوفوا باللي حاجه مليحه. دونك فيما يخص الاعراض الجانبيه السينوفاك يقدر يعطي لكم الم في مكان الحقن، يقدر يعطي لكم صداع، يقدر يعطي لكم دوخه، يقدر يعطيكم غثيان، يقدر يعطيكم اون بتيت دياغي، يقدر يعطيكم اون بتيت فاتيك، حمى صغيره اكسترا. لكن ما كانش حاله وفيات، ما كانش حاله عقم كما نسمعوا، ما كانش حالات اللي تخلي المراه ما تقدرش تجيب دراري باغ لا سويت. يمكن انه يصرى بعض اضطرابات الدوره الشهريه، لكن هذا السايد افكت هو سايد افكت يعني مؤقت. دونك مجمل يعني خلاصه القول على السينوفاك فوائده اكثر من اضراره. فيما يخص اللقاح البريطاني اللي هو استرازينيكا، لكن كما قلت لكم مع بعض التحفظات، لانه حتى ولو نادر جدا لو فات كو عاودوا نحاوه وعاودوا دخلوه وبدلوا له الفئه العمريه، لازم ناخذوا احتياطاتنا